السلام عليكم الناس الكل، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم في الفيديو هذه اللي باش نحكي على مسكيلاسيون، لا بروتيين، لا تشيست، لا بيسبس، لا كومبيتيسيون، والو. نعرفوا اللي الوضع في تونس هكاك وبرا، دونك حبيت نعمل فيديو هذه نفسر فيها البارشا ناس يحبوا يخرجوا بالنسبه لكندا. قبل في كندا ما كانش فما نونسيون تاع كونترا ترافاي، مؤخرا فما برشا دي كونترا ترافاي وفما شكون خرجوا من تونس دانييرمون العام اللي فات العام اللي قبله، وكل عام ينتدبوا عدد معين. وعلاش تونس بالذات وكواك سوسوا الجيري ولا الماروك ولا علاش؟ خاطر دي فرانكوفون لهنا بحكم في كيبيك حاشتهم برشا فرانكوفون، يعني لغه ثانيه اللي هي فرنسي. حتى ولو انك ضعيف في الفرنسي، وعلى عيني ريت جو من تونس وضعف برشا في الفرنسي وسهلهم ربي خذاو كونترا ترافاي وتوا ليهم بريسك عامين يخدموا ولاباس والحمد لله. دونك ما نطولش عليكم، اذا كان حبيت تتبع الفيديو هذه الحكايه الكل صدقوني وراني مانيش نفدلك ومانيش نفلم فهمتي. تدخلوا يوتيوب تلقوا برشا فيديوهات كيفاش تخرج، هذه ما فيهاش تفليم، وعلى عينكم باش نوريلكم لي زيتاب دو ا جوسكا زد. تبع بقدرة ربي ما تندمش. هي البروفانس تاع كيبيك أكثر بلاصة حرشتها. كل عام يعملوا دي جورني في تونس، جورني في الماروك، جورني في السنغال، جورني المرة هذه بحكم الكوفيد وخروا شوية عملوا جورني سموها جورني كيبيك موند، معناها حاشتهم من العالم أجمع. وصدقوني معناها حسب ما نشوف لهنا لي كومباني كواك سوا دي كومباني في الاندستري ولا في الانفورماتيك ولا نشوف فيهم يجيبوا برشا من تونس، برشا توانسه نشوف فيها دارنييرمون جت لكندا كيبيك بليتو عن طريق السيت هذا. وباش نبين لكم في ايتاب بار ايتاب الحكايه الكل. تدخل تعمل بروفي، سابرون كوا كوريير مود باس، تعمل بروفي السي في نتاعك، ماكش باش تابلوديه ديريكتومون في السيت. سي في باش تحط انت خادم قاري، فهمتني. وعلى فكره طالبين في لي دومين الكل، طالبين في الانفورماتيك، في الفابريكاسيون ترانسفورماسيون، في لي ميتي، في الماشينري، في الجيستيون، في الكونستركسيون، في الفونت، اوتيليري، ريستوراسيون، في الفلاحه، في كل شيء حصيل. معناها اذا كان عندك ديبلوم معناها سكوندير قاري حتى الباك، ولا حتى ماكش مكمل الباك ليسي، وعندك ديبلوم في التكوين المهني، ولا ديبلوم شهاده عندك في الصوديور، شهاده اللي انت خادم في ريستورون، عندك اكسبيريونس في الكويزين، اذا كان انفيرميير في الانفورمات، حاولوا ما تفلتوهاش. هذه فرصه راهي ممكن مره ولا مرتين في العام. والديلي معناها تابليك اليوم لي ديلي حتى لو 22 مارس، وابارتير معناها من 12 افريل يعملوا لي زونترفيو اون فيديو كونفيرونس معناها بار سكايب. وما تخافش اذا كان عندك ايك في الفرنسي وكواك سو تحس روحك ماكش باهي فرنسي، ما تخافش فازي. معناها راهم هما ماهمش بيستنوا واحد معناها كومبيتون معناها اكسيلون في الفرنسي. ديجا انت باش تجي لكيبيك الفرنسي نتاعهم لا علاقه بالفرنسي دو لا فرنسا، معناها ما تخافوش من الناحيه هذه. بون ان شاء الله الكاليتي ما تكونش خايبه برشا. ما عنديش لوجيسيال نعمل به امبريمي كرون، ما عنديش الوقت باش نعمل نبقى فركس على الدونك حاسيلو. كيما تشوفوا تمشي جوجل وتحط كيبيك اون تيت، كيبيك اون تيت، اوكي انتري فوالا quebecentet.com. هذه الباج برينسيبال فيها كومون ترافايي تيدي فيفر. دونك انتم باش تمشوا لكيبيك، جورني كيبيك او موند هذه في الوسط، جورني كيبيك افريل 2021. تكليكي هنا هذوما ديجا تشوف في لي دومين طالبين ريستوراسيون، ترانسفورماسيون اليمونتير، سانتي، تكنولوجي دو لانفورماسيون اي جو فيديو، manufacturier, machinerie, construction et beaucoup d'autres. Donc ما عندكش كونت انت بتبيع اول مره باش تدخل تمشي لهنا مون كونت كيبيك اون تيت وتعمل
كريفو ان كونت فوالا. تبع لي زيتاب، اسمك، لقبك، كوريال بتاعك، مود باس، وتبع لي تاب ديجا سيها ما فيها حد شيء. بحكم عندي كونت ديجا اون فوا عملت كرياسيون دو كونت تاعك ديزون، بعد باش تمشي تحط الايميل مود باس وتحل على روحك فوالا. تجيك الباج هذي فيها من هنا لومبلوا، ايتود، اذا كان عامل دوموند تاع ايتود اوكي حاسيلو. احنا حاجتنا بامبلوا فهمتني. ولهنا يبدا البروفيل تاعك اوكي. البروفيل تاعك فوالا تعمل فيه موديفيكاسيون اذا كان حبيت، تصويره، بريزونطاسيون تاعك، كوردوني، ايديوكاسيون، اش قريت فهمتني. بون هذا كله ما يهمناش حاسيل، جست باش نوريكم لي زومبلوا الموجودين لي بوست. كيما تشوفوا لهنا تمشي امبلوا ليست دي زونتروتيان دومبوش اون فيديو كونفيرونس، باش يعملوا 144 اونتروتيان. معناها باش راهو تقول انت ما عنديش الناس الكل باش تبوستولي، يا خويا راهي ما فهمش برشا عباد تعرفوا السيت هذا، دونك خذ شانس، اعطي شانس لروحك، انت مش تعمل في حد شيء فازي وعلى ربي. لي دومين تشوفوا سيونس تكنولوجي لانفورماسيون، طالبين في الانفورماتيك 71 واحد، فابريكاسيون 50، لي ميتي هذوك 36. هاك بتشوفوا الاخرين باغ اكزومبل باش نمشوا الانفورماتيك يخرجوا لهنا الكل انفورماتيك. باغ اكزومبل نعرف في تونس اكيد عندنا برشا يخدموا دوت نت، بروغرامور دوت نت. السالير من 58,000 حتى ل 61,000 دولار في العام. تضرب في اثنين باش تعرف قداش تجي تونسية باهي. معناها 58,000 هذيك باش يعطوك السالير مينيموم تاع البوست هذي 58,000 اللي هي بريسك 60 بريسك 120 مليون في العام فهمتني. تنحي منها لي تاكس لي زامبو معناها تجيكش في 80 هكا كومين 80,000 في العام. معناها نتصور ما فهمش حتى واحد في تونس يعمل فيها، اللهم ما نحكيش معناها ما فهمش حتى واحد ديفلوبر دوت نت في تونس يعمل فيها فهمتني. يقول لك الكومباني شنو اسمها في البروفانس دو كيبيك، باج دو لونتربريز تنجم تدخل تشوف الباج هذه نتاع لونتربريز لي زومبلوا اللي حاطينهم لي بوست، ويعطيك امبلوا سيميلير معناها دي بوست اخرين يشبهوا ديفلوبر دوت نت ينجموا معناها يعجبوك فهمتني بوستي لي فيه. نمشي الدومين اخر باغ اكزومبل ماشيني ميكانيسيان. شوف ميكانيسيان هذه معناها من 50 حتى ل 55 ميكانيسيان. عندك خبره في الميكانيك، عندك شهاده اللي هو حتى كما عندك شهاده يا خويا عارفك قول له يعمل لك شهاده اللي انت خادم عنده عام ولا 6 شهور ولا عامين ولا اللي هو فهمتني. ونيفو ديكسبيريونس انا يقول لك جونيور من الصفر حتى العامين كوك سوا خدم 6 شهور 3 شهور عام عامين اللي هو. اللونج الفرنسي يقول لك انترميديير والانجلي ديبيوتون. واذا كان تحب تزيد معناها تعطي شانس للبروفيل تاعك تنجم تعمل تيست هذا اون ليني يعمل معناها اتو بالنسبه للبروفيل تاعك. عجبك البوست هذا نتاع ميكانيسيان تعمل تكليكي لهنا بوستولي فوالا البوطون هذه في الوسط بوستولي كهو. نرجع نشوفوا دي بوست اخرين اكزومبل دومين سيكتور دو لا سونتي نحو متي هذه انفيرمير كلينيسيان السالير حتى ل 88,000 تخدم 37 ساعة في الجامعة معناها 5 أيام في الجامعة. طالبين الشو دو كيبيك معناها لوبيتال يونيفرسيتير دو كيبيك، اوبيتال دونفون جيزو، سان ساكرامان، سان فرانسوا داسيس. حاسيلو شوفوا لي دومين اخرين فون باغ اكزومبل فونت ريستوراسيون اوتيلري. حاسيلو تخدم باغ اكزومبل في ماكدونالد اسيستون جيرون ماكدونالد، بوشي جزار كويزيني. شوف الكويزيني هذا خويا عندك ريستورون ولا خادم في ريستورون في تونس يعمل لك شهاده. لي سالير ايتابلي سولون ليكسبيريونس معناها بلوس عندك اكسبيريونس في تونس بلوس سالير نتاعك. شني هذه كويزيني معناها باش تخدم كوزينه. مارشي معناها مارشي هذا ايبيسري يعمل منه معناها ايبيسري يبيع مواد غذائيه كيما نقولوا ولا
وفيه جزار وفيه مطعم وفيه طالبين كويزيني باش تخدم كويزين. هاو قالك بارتيسيبي à l'élaboration du menu, préparer et réaliser des plats chauds froids, assurer la présentation pour le service, respecter strictement les règles d'hygiène et sécurité alimentaire, gestion du stock, contrôle réception des حسيب حكايه فارغه. صدقوني الخدمه في تونس اصعب من الخدمه اللي يخدموا فيها لهنا ب1000 مره انا، فهمتني. وماكش باش تدخل في تونس نخدموا بريسك جمعه كامله، عندك نهار راح، لهنا باش تدخل 5 ايام في الجامعه، فهمتني، اللي هي 40 ساعه. فوالا هذه فكره. من بعد إلو فو عملت بوستولي على لي بوست اللي عجبوك، تمشي تشوف كانديداتور هذوما اللي تقبلت فيهم ولا في اللي ابليكيت فيه، تعمل تلقاهم كانديداتور انفويي ومازالوا، فهمتني. ولا باغ اكزومبل تلقى اون ايفالواسيون سبيسياليست دو لونفيرونمون مايكروسوفت مع ريفني كيبيك باغ اكزومبل، بوست هذا ابليكا فيها اون قاعدين يدرسوا، معناها ما رفضوكش، مي قاعدين يدرسوا فيه معناها السي في نتاعك، فهمتني. فوالا هذا هو. كيف ما ريتوا في الفيديو نتصورها الحكايه ما تشدش حتى ساعه يا خويا، فاضي من وقتك نهار ساعه من زمان، تعمل بروفيل تحط فيه ايتاب بار ايتاب، بوستيلي في لي بوست اللي عجبوك، والعمل على ربي، الباقي على ربي، فهمتني. ابري تو ماكش خاسر حتى شيء اكيد، معناها كان جت كان ما جتش خيرها في غيرها، تابليكي المره الجايه. وعلى فكره فما دي كومباني يقول لك ما قبلناكش، مي راهم يخلوا السي في نتاعك اون كا دو بيزوان ولا اون كا دانيولاسيون نتاع واحد اخر، يحطوك انت في بلاصتو. معناها ما تايسوش يا خويا، ما خاسرين شيء، برا نجربوا، كان جت ما جتش. دونك الكونترا ترافاي على فكره راهو كونترا فيرمي، معناها اذا كان باش تجي لهنا باش تخدم كان مع الكومباني هذيك، الله لا قدر معناها ما مشاتش امورك وجابوك على برا وصارت، مانيش باش نكذب عليكم، نحط لكم هكا راهي ورد وراهي، معناها لازم تكون ديسيبليني، تغيبش. اذا كان غبت معناها عندك بروف تقول لهم راني مريض ولا اللي هو معناها كونترا ترافاي فيرمي، لازم تخدم كان معاهم. الله لا يقدر معناها جابوك على برا، تنجم تعمل دوموند تاع كونترا ترافاي اوفير، وما هيش صعيبه، وصارت ولاباس عليهم ويخدموا مع دي كومباني اخرين. ان شاء الله ما نوصلوش ليتاب هذيك، ان شاء الله بحول الله. انت معطي يسهلكم ربي وتجوا لهنا وقتها تحلت الابواب. ان شاء الله ما نكونش طولت عليك. حسيت كان عجبتك الفيديو ما تنساش تبارتاجي، تعمل ابوني للشين، وخلي غيرك يستفاد من الفيديو، يخرج زاد كيف ما تخرج انت. ان شاء الله ربي يسهل الناس الكل، وصدقوني والله من قلبي نتمنى لكم الناس الكل تخرج، ازربوا راهو الجولي ما بقاش برشا، فهمتني. وان شاء الله نشوفكم في تريدو، مانيش باش نقول لكم شنو تريدو، ان شاء الله يسعدكم ربي وتجوا تعرفوا شنو تريدو. اوكي يلا السلام عليكم، نشوفكم بخير. ترافاي ووقتها البروسيدور نتاع الفيزا. يو